رب العالمين. اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا آتنا وفي الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا رحمن ارحمني. بسم الله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله. اللهم إني أعوذ بك من الشك وشقاقي والنفاق وسوء الأخلاق وسوء المنظر المنقلب بالمال والأهل والولد. اللهم إني أسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم